السلام عليكم. اللي ما اشترك يشترك. هذه البلابل، طبعا البلابل هذه وحشية إلى الحين، ما بعد يعني حطينا لهم أكثر من بياضة وحطينا لهم حق النخل. هذا الزيبرا، هذا الزيبرا حطي لهم رز مع بطاطس، الرز مطبوخ مع موية مع ملح بس مع ليمون، يعني طابخين الرز مع سالقين السلق مع ماء، حاطين مع الثوم وليمون بس، وقاشرين مسوين عليه باللي تبشر هذه البشارة، عليه بطاطس، طبعا بطاطس ني. طبعا غني يعني عن التعريف الأكلة هذه، ولكن بتكلم عن بعض الناس. دائما في ناس تسأل أسئلة متكررة كثيرة، وش الجدول؟ وش الجدول؟ ما في شيء اسمه جدول، هو جدول زي جدول الإنسان. الإنسان ما يحط لنفسه جدول بكرة بيض وعقبه جبن وعقبه رز، ولا تجي على بظروفها على قولتهم. يعني اليوم أنا مشتهي الرز آكل رز، اليوم ممكن بكرة مشتهي رز مرة ثانية آكل رز مرة ثانية، ما عندي مشكلة. بكرة أبغى خضار أحط خضار، بكرة أبغى فول أحط فول، صح ولا لا؟ اللي شيء تشتهي، المهم أنك بحيث أنك في الأسبوعين هذه تعطيهم أكثر من صنف. يعني تعطيهم مثلا في الأسبوعين هذه 3 أصناف 4 أصناف، والأسبوع اللي عقبها 3 أصناف 4 أصناف، تكرر بعض الأصناف تنقص بعض الأصناف. المهم أن يكون هذا هو بس التوزع الأكل، بس ما هو يعني قضية شو اسمها أن يعني اليوم كذا الأحد كذا اثنين كذا، لا ما في كذا. أنا بطريقتي، أنا أتكلم عن نفسي، كل واحد وحر نفسه. هذا طير خياط، حاطين الحال وفاتحين له، بيطلع من الشبك وبيقعد يناقز على الأقفاص كلها الصباح، واذا تعب رجع وقعد في مكانه. احيانا يجلس برا، لان انا حاط برا اكل وحاط شرب برا للطيور الثانيه اللي تجي من برا. واذا جاء في الليل مغرب على طول يدخل الشبك. طبعا احنا في الليل بس نولع اللمبات. وهذا الباقي. طبعا الاكله هذه انا اعطيت الطيور كلها طقم حتى لين الحمام. وترى يعني الرز اذا صار مطبوخ من البيت وفيه زيت وكذا ما ياثر على الطيور. يعني اذا صار فيه، حتى لو صار فيه زيت خفيف وكذا، ما ياثر على الطيور. طبعا ما تعطيهم يومي، يعني تعطيهم يمكن في الاسبوع مره، في اسبوعين مرتين، في اسبوع مرتين ما عندك مشكله. يومين ورا بعض ما عندك مشكله، يومين تفصل بينهم ما عندك مشكله. عاد بكره جدولنا بنغسل المويات هذه كل ابوها، لان حاطين لهم شو اسمه في المويه فيتامين المقطع اللي قبل. ثم عاد بنبدا ننظف عاد الطيور كلها. طبعا انا بحكم ان الطيور عندي كثيره وكذا، ما عاد دليت احط لهم مسابح، هم مسابح وكذا، لا، دليت اخذ البخاخ واعبيه مويه مع خل وارجه شوي، ثم يلا ادور عليهم كلهم لين تخلص العلبه، ثم اعبيها مره ثانيه واكمل على الباقي لين اخلصهم. تقريبا علبتين تكفيهم كلهم، بحيث اني ما اروشهم في. طبعا هو الافضل تروشهم عند طلعه الشمس وكذا، ولكن انا بحكم اني اشغل مكيف وكذا صعب اني، لان طلعت الشمس عندنا حر على طول اشغل مكيف. ولكن انا اذا طفيت المكيف حول المغرب او العشاء اسوي الحركه هذه. طبعا الاشجار هذه توها صغيره، يعني ما يبغى توها حاطينها، يعني يبغى لها حدود اسبوعين 3 تزين شكلها. وطبعا انا طيوري دائما مشمسه، حاط عليه هذا الاخضر الخفيف، ومن فوق بعد واحد اخضر خفيف، يعني بتجيهم الشمس، يعني نص الشبك شمس نصها بدون شمس. بس انا عندي تكييف ومروحه، هذا من الصباح لين المغرب، ومن المغرب لين الفجر مروحه ثانيه. يلا السلام عليكم.